الرحيم وصلى الله عليه وسلم. خبرا هاما أقولها بالنطق من أعماق فؤاد قلبي، الجزائر في كأس العالم. لماذا؟ خمس حوايج راح نقولهم لكم. أول حاجة، كاين لاعب كاميروني اسمه تشاريو، المهم واحد الاسم، المهم كاميروني، هذا لاعب فضح ايتو سامان وقال له انت راشي، انت مديت الدراهم للقسامة. وتقدروا تروحوا اليوتيوب ولا التيك توك تلقاو واش قال، كلش هدر، كلش هدر كلش. قال لهم ايتو سامان مد الدراهم من اجل الكاميرون تتاهل. كيف احنا نربحوا على الكاميرون اللي هي 1-0 هدف ربحناهم، هنا يقلبونا في الجزائر. هذه ما كاش منها، ما كاش منها. بلانتيات واحد زوج ثلاثة بلايلي، يعني خاصة بلايلي زوج خطرات. l'essentiel، البيت الاول تاع الكاميرون والله ما هو صحيح، الدليل ان الكاميروني دز عيسى ماندي، بولحي جاي يشدها، شغل دزو، هذه مخالفة. l'essentiel، المنتخب الجزائري رسميا في كاس العالم. ونزيد نخبركم يا من تحب جمال بلماضي، اليوم normalement اليوم ستعلن الفيفا من سويسرا بأن المنتخب الجزائري رسميا في كأس العالم. واتمنى متى يعني اللي عنده السكر، اللي عنده القلب، وجاته مفاجأة بأن الجزائر بعد أيام كأس العالم، ما ينصدمش، لأنني أخبركم من دركي الجزائر في المونديال ستشارك مكان كاميرون. وإن شاء الله نديرو كما دارت الدنمارك 1992. لم يعرف فهمكم دنمارك كيفاه كانت مش مشاركة، أحد المنتخبات انسحب، داروا في بلاصو الدنمارك من ضيف شرفي إلى دا البطولة كأس أمم أوروبا 1992. أتمنى من الجزائر 2022 بعد 30 سنة من دنمارك فاز بها، نتمنى الجزائر أن تفوز كأس العالم بفضل جمال بلماضي ورياض محرز. ماناش بايعين أوهام، مانيش نوهم فيكم، مانيش نقول لكم كلام ما كانش منها. وترقبوا المفاجأة بعد ساعتين أو ثلاثة. اليوم normalement اليوم هكذا حسب المصادر راني نتبع فيها 100%، normalement اليوم، وأنا متأكد بأن الجزائر في كأس العالم. والجزائر خلاص. شوف سبحان الله، اللاعب الكاميروني يفضح ايتو ساموال، يعني هذه وحدها برك. normalement الفيفا تاعنا يا زفزاف اطالب، وخاصة زفزاف امشي قدم، قول هاو اللاعب الكاميروني هاو بالتسجيل، هاو وش قال وش قال، نزيدو نمدوها ادلة مع مشاكله مع هذيك الاموال هذيك، مشاكله. واخر كلام صوفيا هاي في زعما راحت القسامة في غامبيا، هم حكموها، نتمنى تخرج من السجن. واتمنى من جمال بلماضي ان يكون سيد العالم باذن الله. 1 2 3 viva l'Algérie، وتحية الجزائر، ولا جزائري ونموت على الخضراء. تحية الجزائر.